ايه طبعا. السلام عليكم ورحمة الله، معكم سليم بفيديو جديد. اليوم جبناكم لعبة ببجي موبايل مستودع 4 ضد 4، وما بدي منك تشترك بقناة، اعمل like، اعمل تعليق حلو. First point for the red team! Dead! Kill! Reloading! Someone has been here. Expired! Cover me! Dead! Expired! Enemy down! مهم يا شباب، فجأة بشوف بيطلع لاعب معي Reloading! الفريقي، بقي 3. The blue team is in the lead. Kill! مهم يا شباب، نحن عم نلعب، هون انا متت. فجأة بيروح 2 من فريقي، بقيت انا. وشوفوا اللعب، طريقة القوي والعنف، وعم بيقتلوني مو بالعقل، يعني شي ضرب ضرب مو بالعقل. وشوفوا كيف دافعت عن حالي وما انسحبت وضليت لعبت. طبعا النتيجة 4-4، عفوا 25-25. بعدين شوفوا كيف اللعب، واعطونا رايكم بالفيديو. هون نتيجة 6 26 و25، 26 26 صرنا. وبعدين يا شباب فجأة بيجيني بيطلع لي واحد بوجهي كمان، هون متت، صار 27 26. شوفوا الطريقة الثانية كمان، هذا قتلته. ومن بدي منكم تعطونا رايكم بالفيديو، وانا ما بعرف انه كنت عم بلعب لحالي، فجأة بشوف حالي انه انا عم بلعب لحالي. هون عندك 28 27، انا صرت 28 28، تعادل طلنا. هون قتلوني، هني 4 علي، يعني 4 ضدي وانا لحالي. قتلت هذا، صرنا تعادل. يعني انا كتير كتير متفاجئ بهذا اللعب. وهن طبعا انسحبوا وانا بقيت. هون حط شربت قنبلة، انعمى هو ونزل على الأرض، انبطح على الأرض، وصرت أنا أقوص عليه. قام قتلني واحد من وراي. شوفوا الضرب، شوفوا القتل، 4 علي. ما بعرف إذا هني 4 علي ضد 3، والله ما بعرف. هون قتلوني كمان، رجعوا قتلوني. شوفوا اللقطة هون وقت انبطحت قتلت العدو، ورجع قتلني كمان التاني. كمان هون أنا هون انعبطت كتير، انعبطت، ما عاد أعرف شو بدي أعمل. وبدي منك تعطيني رأيك في الفيديو، وانت لو كنت محلي شو بتعمل؟ تطلع ولا بتلعب؟ تمام. نتائج 36 32. ده هون شفت اللقطة هي كتير كتير اسطوري. عندك هون نتيجة لألون 36 عنا 34. قتلوني 37، وأنا بتوقع يمكن أنا كنت أربح بس ما قدرت، يعني هن كتار علي. هون قتلت كمان لقطة حلوة كمان، قتلت 2. شوف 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 شوفوا اللعب، شوفوا اللعب، يعني صدمة، صدمة قوية. هلا أنا يمكن أخسر، أنا يمكن أربح، ما بعرف. قتلت هذا، وجا واحد، صار هون نتيجة 39 هن لهم، وأنا 37، 37، خسرت يعني، وضميت استمر لحتى أربح أنا، وآخر شي طلعت خسرت أنا. بدي منك تشترك بالقناة، اعمل لايك، اعمل تعليق حلو، وفي شوفكم فيديو الجاي إن شاء الله. السلام عليكم.